Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم أحمد سنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. إلا كنتو أول مرة تشوفوا القناة ديالي تنقول مرحبا بك في القناة ديال أحمد سنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو لا كونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تخليوني ديما موتيفي. تنبحثوا نقلبوا ندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم او نيفو دابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. هاد الدرس مهم بزاف الناس يطلبوه لي في لي كومونتير. اليوم قلت لما لا نديرو لكم باش نشرح لكم هاد الدرس هذا ويولي عندكم شي حاجه سهله تولي كي والو كيف تنقولوا. الوغ الدرس ديال اليوم هو برونون اون، ضمير اون، واحد الضمير اللي سميتو اون تنحاولوا نخدموا به بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون باش تنتفاداو التكرار في الجمله. فهمتوا؟ تتمنى الفكره تكون بانتكم. غادي نشرح لكم واحد لا ميثود اللي هي سامبل وافيكاس ان شاء الله باش يدخل لهنا ما يبقاش كاع يخرج وتبداو تستعملوه سواء او نيفو ديال لا ريداكسيون سواء او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. الوغ جبدوا دفتر، جبدوا ستيلو، جبدوا كايي، جبدوا اجوندا، جبدوا اي حاجه تقيدوا فيها لي لوسون اللي تندير باش ان شاء الله تحاولوا تستافدوا وتبقى عندكم باش تبقاو اشاك فوا ديروا لا ريفيزيون ديال هاد الحوايج هادو. تابعوا معايا. الوغ الدرس ديال اليوم كيف قلت لكم سميتو برونون اون، ضمير اون. هاد الضمير عنده جوج ديال لي كا اكسيبسيونيل ولا جوج غنقسموه جوج ديال الحوايج. فاش يكون عندي كومبليمون دوبجي ديريكت وفاش يكون عندي كومبليمون دوبجي انديريكت. الوغ غادي نبداو كومبليمون دوبجي انديريكت. فاش تكون عندي لا فراز ولا غادي نشرح لكم بواحد لا فاصون اللي هي سهله. فاش تكون عندي لا فراز تيكون لو فيرب تابعو، فهمت؟ تيكون عندنا لو فيرب في لا فراز، تيكون عندك لو فيرب تيجي وراه دو. عقل انا نسهل لك، تيكون عندك لو فيرب تيجي وراه دو راه يقدر يجي دو ماشي ديما تكون هاد دو شنو تتعني؟ راه تقدر تكون دو حيت دو بلس لو شنو تتولي دو. تقدر تكون دو لا، تقدر تكون دي. فهمتوا؟ ولكن هذا حرف وجر. فاش يكون عندنا لو فيرب تابعو حرف وجر اللي هو دو باغ اكزومبل. الوغ نعطيكم اكزومبل ديال شي فراز باش تفهموا. مثلا تنقول لك جي مونجي دو gâteau. J'ai mangé du gâteau. J'ai mangé du gâteau. J'ai mangé du gâteau. إلا بغيت نقول لك قلت لك جي مونجي دو غاتو، بغيت نتفادى هذه، بغيت نقول لك كليتو. دابا هذه قلت لك اكلت الحلوى. بغيت انا نتفادى هذيك الحلوى، بغيت نقول لك اكلتها. الوغ هنا شنو تندير؟ ركز معايا لا تكسر. شنو تمشي تندير؟ هذا قلنا هو شتي لو فيرب، هو لو فيرب مونجي. لو فيرب مونجي مصرف في الباسي كومبوزي. وراه هاد دو، هذا دو بلس لو، دو بلس لو شنو ستولي؟ ايتيغال دو. هي هاد دو غاتو حيت هذا ماسكولين. دابا باش يكون عندي هذا، دابا انا بغيت نقول هاد الجمله هذه نقولها بلا ما نبقى نكرر هذيك الحلوه. بغيت نقول لك اكلتها، اشتريته، تكلمت معه، يعني بلا ما نبقى ندير هاد لا ريبيتيسيون ديال هذا. شنو تمشي تندير؟ تو سامبلومون شوف معايا شنو تدير. تتهبط تكتب جي، ياك؟ ها انت تنكتبو جو، هي جو، تنجي وراها تنحط او ان. ابخي شنو كاين ا اي. ابخي شنو كاين لو فيرب. تمام معايا راه تكس او حدا او تنحذف او الاولى تنخليو غير الاخرى. تنقول لك جو ني مونجي اكلته. جو ني مونجي اكلته. بلا ما تنقول لك جي مونجي دو غاتو تنقول لك جو ني مونجي. بحال شي واحد غادي يسولني، انتبه معايا، شي واحد غادي يسولني غادي يقول لي tu as. انتبه معايا نعطيكم السر باش تفهم. بحال شي واحد قال سولني قال لي tu as mangé du gâteau تقول له oui j'en ai mangé. اكلت الحلوى؟ يقول لي نعم اكلتها. oui j'en ai mangé. فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون بانتكم. هذا هو الاستعمال الاول فاش يكون عندي كومبليمون دوبجي انديريكت. علاش هذا كومبليمون دوبجي انديريكت؟ لو فيرب ها الكومبليمون، ولكن فاش يكون عندي سميتو لو كومبليمون بريسيدي بار اون بريبوزيسيون اللي هي هاد دو تنسميو بانه كومبليمون دوبجي انديريكت. حاولوا تقيدوا معايا هاد الجمله اللي عطيتكم السر وعقلوا عليها. هذا الاستعمال الاول ديالو هو فيرب بلس دو. شتو فيرب بلس دو؟ حاولوا تعقلوا عليه الله يخليكم. شنو تنديروا بحال هكا. باغ اكزومبل قال لك tu as mangé du gâteau، جاوبتو oui j'en ai mangé. تتمنى الفكره تكون بانتكم. غادي نزيدكم جمله اخرى ان شاء الله باذن الله باش تحاولوا تعقلوا عليها. غنزيدكم جمله اخرى باش تحاولوا تعقلوا عليها. مثلا غادي نقول لك
je parle مثلا de ma maison. مثلا نحاول نمسح هذا الشيء ولا نزيد هنا. طيب je parle de ma maison. Je parle de ma maison. أتحدث عن منزلي. أتحدث عن منزلي. بغيت نقول لك أتحدث عنه. شنو نقول لك؟ بكل بساطة شنو نقول لك؟ نقول لك تنحذفوا هذه شنو تتولي؟ تتولي j'en parle. أتحدث عنه. يعني ما قلتلكش أتحدث عن منزلي، قلت لك أتحدث عنه. شتي اون فين تجي متابعة سوجي وتيجي وراها لو فيرب. حاولوا تعقلوا عليها هانتوما. ها هي فين جات تابع السوجي ولو فيرب جا وراها. تنتمنى انا الفكره تكون بانتكم. حاولوا تقيدوا بعضكم السر هذه باش نوريكم الطريقه الاخرى ان شاء الله باذن الله باش تضبطوا هذا البرونو هذا وتولوا تستعملوه كيف قلت لكم في البرونو في الكومونيكاسيون وسي ان شاء الله في سميتو في الريداكسيون. الاستعمال الثاني فاش يكون عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت، فاش يكون عندنا مفعول به مباشر. هذا اللي شفنا مفعول به غير مباشر. علاش؟ حيت عندي كومبليمون تيجي بريسيدي بار اون بريبوزيسيون اللي هي دو، هذا اللي تنسميوه كومبليمون دوبجي انديريكت. دابا فاش يكون عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت، فاش يكون عندي كومبليمون دوبجي ديريكت ساهله ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. باغ اكزومبل نعطيك اون فراز مثلا تنقول لك جي، ولكن فاش يكون عندي هنايا ركزوا نعطيك بعض الفراز. جي مثلا جي un livre. J'ai un livre. عندي كتاب. j'ai un livre. فهمتوا؟ فاش تقول لك j'ai un livre ولا j'ai des livres عقل. فاش يكون عندك لو فيرب فاش يكون عندك فيرب بلوس ان ولا اون ولا دي حتى هو تستعمل معاه هاد اون. شفنا الحالة الأولى قبيلة قلنا فيرب هو فيرب. الحالة الأولى قلنا فيرب بلوس دو، ياك هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية تيقول لك عندك فيرب بلوس يا إما ان ولا اون ولا دي، شي ارتيكل من هاد لي زارتيكل هادو تيتسموا دي زارتيكل. الوغ فاش يكون عندي شي ارتيكل من هاد لي زارتيكل باغ اكزومبل عندي جي ان ليفر، قلت لك عندي كتاب، بغيتي تقول لي عندي غتقول لي جوني عندي. فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون بانتكم ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. مثلا تنقول لك جي دي فري، جي نقول لكم جي دي فخير، جي دي فخير، جي دي فخير عندي اخوه. غادي تقول لي عندي عاوتاني تقول لي جوني. تو سامبلومون ما كاينش حاجه اللي صعيبه، ما كايناش حاجه اللي هي صعيبه، يعني شي حاجه اللي هي ساهله. يكفي انك تفهم القاعده. الا فهمتي القاعده كيف شرحتها لك وكيفاش ما تبقاش عندك هذا الدرس يجي بزاف ديال الناس صعيب على الرغم من انه ساهل، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. فهمتوا؟ مثلا نعطيكم حاجه اخرى باغ اكزومبل اون اوتر فراز عاوتاني فاش يكونوا عندي فيهم ادوات تجزئه بحال دو وهذيك الحوايج، حيت هادو ارتيكل عاوتاني فاش يكون عندي بحال هكا تيقول لك مثلا شي سؤال تيسولك تيقول لك tu veux du café غادي تقول له oui tu تتولي جو باش نجي وراها هادي oui j'en veux نعم أريد تريد قهوة؟ نعم أريد. ما تقولوش نعم أريد قهوة، هو قال لك تريد قهوة غتقول له نعم أريد قهوة. لا، قال لك واش بغيتي قهوة؟ غادي تقول له بغيت. ما تقولوش بغيت قهوة. يعني الدراري باش نتفاداو لا ريبيتيسيون، باش نتفاداو التكرار. فهمتوا؟ نتمنى ان الفكره تكون بانتكم. كاينين دي كا خصكم تعقلوا عليهم الله يخليكم، هما فاش يكونوا عندي الاعداد. مثلا فاش نقول لك مثلا مثلا جي دو زامي، جي دو زامي عندي صديقين. هنا عندي الاعداد دو، شفتوها دو هذه عدد. الوغ فاش نبغي نقولها شنو تنقول لك؟ تنقول لك عقلوا، تنقول لك جون ني سبولي ندير هكا تنقول لك جون ني دو
جي دو زامي، عندي صديقين. بغيت نقولها تنقول لك عندي جوج، ما تنقولش اصدقاء مثلا، فهمتوا؟ تنقول لك جون لي دو، عندي جوج. تنتمنى هاد الفكره تكون بانت لكم وتدخل لكم راسكم، ما تبقاش شي حاجه اللي هي صعيبه، فهمتوا؟ باغ اكزومبل فاش يكون مثلا تيقول لك عند باغ اكزومبل شي جمله فيها مثلا بوكو ولا فيها بليزيور ولا فيها بلو ولا فيها موان ولا فيها هاد الحوايج هادو ديال التعداد. فاش يكون عندي شي جمله فيها شي حاجه ديال التعداد حتى هي ساهله. مثلا تنقول لك مثلا تنسولك tu as beaucoup de devoirs, tu as beaucoup de devoirs par exemple. شوفوا معايا لا فراز. شي واحد غادي يسولك par exemple tu as beaucoup de devoirs. Tu as beaucoup de devoirs. قال لك واش عندك بزاف ديال الواجبات؟ هل لديك زعما واش عندك بزاف ديال التمارين؟ واش عندك بزاف ديال التمارين؟ حتى هي تجاوبو ساهل. شوف شنو تقول له، شنو تتولي جو j'en ai. Dis-le par exemple, oui, j'en ai beaucoup. عندي بزاف. Oui, j'en ai beaucoup. Oui, j'en ai beaucoup. بلا ما تقول له هاد دو دوفوار. تنتمنى انا الفكره تكون بانت لكم، ولكن الا بغيتي تنفيها بوكو ما تبقاش تحطها، تترد في بلاصه انت تحيدها. انت تقول نو، الا بغيتي تحيدها تنفيها تحيد هاد بوكو. تقول لك عندك بزاف ديال التمارين، انت فاش تجاوب ما تقولوش عندي بزاف ديال التمارين، لا عندي بزاف ديال التمارين، تقول له لا ما عنديش. تقول له نو جو ني با. تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم ووضحت، ما بقاش الدرس يجيكم شي حاجه اللي هي صعيبه. يكفي تركز في هاد لا فيديو وتبقى تعاود بزاف ديال المرات. جو سوي سيغ سيرتان ان غادي تشد هاد الدرس وما غاديش يبقى يجيك صعيب. الدرس ديال برونون شرحتو واحد لا ميثودولوجي، تنتمنى انني نتوفق فيها وتكون وصلاتكم وما يجيكمش فيه غموض ولا شي حاجه. حاول تعاود لا فيديو بليزيور فوا، قيدو اهم حاجه من هادشي كله هو انك تقيدو باش تبقى اشاك فوا تراجعو، ما تبقاش عندك اشكاليه تبقى تقلب على لا فيديو فين هو فين جا فين كذا. الا عجبكم هذا الفيديو خليو لي في كومونتير الا عجبكم، ندير لكم لي زوطخ برونون اللي كاينين، فهمتوا؟ ندير لكم لي برونون ريفليشي، لي برونون ديال سي او اي سي او دي، ندير لكم لي برونون ايغريك حتى هو مهم، كاين البرونون اون البرونون ايغريك حتى هو مهم، تيجي بزاف ديال الناس صعيب. الوغ بارطاجي لا فيديو مع لي زامي ديالك، لا فامي ديالك، في لوطوراج ديالك، وخلي لي كومونتير كي جاك، وان شاء الله تنتمنى انكم تستافدوا وتفقوا في اللغه الفرنسيه. كان معكم مازيتي الامل، نلقى لكم فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.